السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفو واحد ليكزيرسيس على لي زانستركسيون كونديسيونيل سي سينو، وكذلك لي زوبيراسيون ولا لي زوبيراتور لوجيك، لي زوبيراتور دو كومباريزون. دونك نبداو على بركة الله. L'exercice يقول écrire un algorithme qui demande deux nombres à l'utilisateur et qui ensuite affiche la division de ces deux nombres. Par la suite, dessine l'organigramme qui présente votre algorithme. Donc, fait l'exercice, l'objectif ديالنا هو نصاوب واحد l'algorithme اللي تيكالكولي لنا la division ديال deux nombres. هاد من بعد غادي نديسينيو l'organigramme ديالو. دونك نبداو على بركة الله. غنتبعو لا ميم ميثودولوجي اللي درنا في l'exercice الأول، هي أن أول حاجة خصنا نديتيرمينيو لي زونطري et les sorties. Donc l'exercice ديالنا l'objectif ديالو هو نكالكوليو لا ديفيزيون ديال دو نومبر. دونك اوتوماتيكمون لونطري غادي تكون هي دو نومبر والسورتي غتكون هي لا ديفيزيون، سيتادير ان نومبر. دونك اول حاجه غادي نديروها غنكتبو لو نون ديال الالغوريثم ديالنا، ابخي غنديكلاريو لي فاريابل. لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل عندنا لي زونطري خصنا دو فاريابل، لو نومبر 1 دو تيب نيميريك. علاش؟ لحقاش لا ديفيزيون ميمكنش نخدمو بلي زونتي، غادي نخدمو بلي نيميريك. لو دوزيام نومبر تا هو في لونطري ان دو دو تيب نيميريك، وعندنا الريزولتا هي في لا سورتي، يعني لا ديفيزيون ديال لي دو نومبر تا هي دو تيب نيميريك. دونك دابا غيبقى لينا لو كور ديال الالغوريثم ديالنا. دونك اول حاجه غادي نديروها هي غادي ندومونديو لي فالور ديال N1 و N2 ليوتيليزاتور. ابخي قبل ما نحسبو لا ديفيزيون خصنا نشوفو واش N2 ديفيرون على زيرو. سي N2 ديفيرون على زيرو هاديك الساعة نقدرو نحسبو لا ديفيزيون ديال N1 سور N2، وهاديك الساعة غادي نافيشيوها ليوتيليزاتور. سينو غادي نافيشيو ان ميساج باغ اكزومبل امبوسيبل. دونك هادي هي لا سوليسيون ديال ليكزيرسيس ديالنا. قدرنا اننا نيتيليزيو لي instructions conditionnelles si alors sinon باش نفيريفيو واش لو نومبر n2 ديفيرون ولا زيرو. دابا غادي ندوزو لابارتي الثانيه اللي هي غادي نحاولو فيها اننا نديسينيو لورغانيغرام ديال الالغوريثم ديالنا. دونك كما قلنا ديما باش نديسينيو لورغانيغرام تركزو على لي زانستركسيون اللي كاينين ما بين ديبي و فان. دونك اوتوماتيكمون لورغانيغرام تيعطينا على هاد الشكل. اول حاجه غادي ندومونديو لا فالور ديال N1 و N2 اللي سميناهم A و B. غادي نفيريفيو واش B ديفيرون على زيرو، يعني واش N2 ديفيرون على زيرو. سي هاد لو B ديفيرون على زيرو غادي نكالكوليو لا ديفيزيون وغادي نافيشيوها ليوتيليزاتور، سينو غادي نافيشيو امبوسيبل. دونك شوفو ليكزيكسيون. هنا غادي ندومونديو ليوتيليزاتور باغ اكزومبل أنه يعطينا أ، نديرو باغ اكزومبل 10. أبخي غادي ندومونديو بي، نديرو باغ اكزومبل 2. نفيريفيو واش بي ديفيرون ولا زيرو. فغي غادي نكالكوليو لا ديفيزيون غادي نافيشيوها ليوتيليزاتور اللي غادي يعطينا كوم ريزولتا 5. دونك دابا نشوفو الكا الثانية فاش غادي يكون بي نول ولا بي إيكال زيرو. دونك غادي ندومونديو لو بروميي نومبر باغ اكزومبل 10، مي في بي غادي نعطيو باغ اكزومبل لا فالور زيرو. دونك اوتوماتيكمون هنا بي واش ديفيرون على زيرو سي فو، يعني خصنا نافيشيو امبوسيبل ليوتيليزاتور، وهكذا يكون عندنا لو ميساج امبوسيبل اننا نكالكوليو لا ديفيزيون. دونك هذا كان اكزرسيس حاولنا نطبقو فيه ولا نشوفو ان اكزومبل ديال لانستركسيون سي سينون. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نكملو مع لي زانستركسيون كونديسيونيل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.